عليك الله. احكي احكي، شكو شكو؟ يلا شوف شوف، عليك الله، واحدة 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 واحده، انا وياك بس. ايوه، بدي اعطيك صوره. بس. بدي اعطيك صوره، ايش فيك؟ عليك محمد طق لنا صوره، عليك الله. لو شو اقول يا يمه وش صار وياي والله. منو؟ شنو؟ في ناس تسال. تعال، عليك الله، عليك الله، صوره بالعم. خلينا نطلع لقدام لقدام. عليك الله، الرحمن الرحيم، موتتنا والله موتتنا. ليش ليش؟ ننقل الاخبار و يا اخبار ميناس السيل. إيه، مو هاي بطلتها بطلتها. انا مو عمر ما ها؟ مو بطلتها؟ نسمع ناس بطلت، حتموتنا انت والله، حتموتنا. ليش؟ هسه تعال يا ابني بالدور، عليك الله ما تجي. شكو بالدوره؟ تعال شوف مواضعنا، مو نشيل الصباط. اكو صبات بالدوره؟ شنو انت دقت الايد تشيل الصباط، انت شنو؟ والله حتموتنا والله العظيم. صورة صورة، عليك الله صورة. يلا. شوف انا اضحك اضحك. يلا يلا طب. لا وانت الله وانت الله. يلا يلا. ابن عمي. هسه اي شلون اطق لك صوره مع علفتك؟ عليك الله بس صورة، بس صورة. شو انا اعطيك صوره؟ لو انت غير تعطيك صوره، هسه نوصل نوصل. هسه بس حتموتنا تنزل. والله والله حتموتنا. بس انا كيف انا نعبر. راح يموتنا يا محمد والله، بنشوفك اخر. علي الخالدي تقول انا مو مشهور، ابو التاكسي يطق وياي صوره، ابو التاكسي شخصيا يطق وياي صوره. اشوفك بتكرت. يابا على كيفك، راح نعبر. من اشوفك بتكرت اقول يا الله هسه يموتونا كتل. ليش؟ هو على كوميدات زين والله. عليك الله، شو صدق السوالف مال تكريت؟ ايش بيها؟ يعني صدق هسه تحرر كلها كلها؟ اي تحررت طبعا، اي بس اخذوا المصفى يقولون. يقولون هسه من جديد. هو احنا نحرر تكريت نعطي المصفى بس منا منا. ارجع ارجع. روح روح روح. وين؟ نفتر نفتر نفتر، ما لك علاقه، نفتر. ايش عندك شيء انت؟ لا ولا لا، صورة ما انت الله، صورة صورة. شو اسوي؟ شو اطلع لك صوره؟ شوف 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 شنو هذا، اسم الله. علي علي، شلون اطق له صوره؟ غير هو يطق صوره. شوف لنا مطعم بدنا نتريق. يا معارف عارف فرق. يلا يا معارف، ايه. احمد والدك موتتني والله، شلحت القلب، اهل صمتتهم. لا. والله مي ناس تسيل وايد العائلة يبا. طبعا ابو التاكسي هذا ورده مال لا، الله، ما أنت- راح اعطيه كروه مضاعف. عليك الله. اي طبعا. يا الله يا رب رزقك. زين.